Hi guys، كيفكم؟ على خير مع سيدكم في وشباب الفيديو اللي حسويتكم اول vlog بالقناة واللي هو بمدرستي القديمة مع رفقاتي. فاطمة كان عنو فاطمة. فاطمة. يعني نرجع نشوفكم بعدين. يلا. احنا هلا بالمدرسة لكو علي لكو تيمو. فاطمة. Okay guys، طبعا انا هلا رح اسوي انا وحده من رفقاتي رح اسوي تحدي وقف على الايدين او حركات هيك، فيلا. Okay فيلا حنبلش. يلا اركض. طب ما حنبلش شو الهبل؟ Okay نعمل له علي ربح، علي 1-0، 1-0. نعمل ضرب بحركة. 1-0. Okay يلا يلا 5. رجع عيدوا، رجع عيدوا، رح نرجع نعيد. Okay هلا رح نبلش نوقف على الايدين، نوقف على الايدين ونشوف مين بيضل اكثر. Okay لسه لسه 5 هي. يلا 1 2. علي 1-0، 1-0. طب okay بركي ننزل القميص نحن بس نطلع عيلتنا ما تنزل. نحن هلا بالسينما عم ناكل بوب كورن. انا ما شاء الله خلصته. لكو انا بعدني باوله. Okay هلا رح فرجيكم كم مقطع من الفيلم. Okay يلا شوف. كل البوب كورن كثير طيب. There you are, sir. Best quality, A1 condition. And look inside, autographed by the author. To Now, how may I be of service? طبعا نحن لحالنا بالسينما، ما في ناس معنا. Something I wanted to tell you. احلى عشان نهار. علي الرباب. عشان انا جيت عم وقف انه الناس يفوتوا لهون. حجزنا السينما كلها. تيمو ضوي ضوي شوي هون، تليفوني ضوي. شو هذا؟ Thank you. كل نحن فينا نفوت كل شيء معنا. ايه يعني جبنا البوب كورن، جبنا البوب كورن والبيبسي من برا. ايه وجبنا كمان شوكليت، وجبنا كمان شنطتنا فوتناهم عادي الاوتوماتيك. Possibly about the lawsuit. لغسالة. The lawsuit. وما اخذوا مصاري منا. Oliver Twisted has re-originated from the. اذا بدكم تعوا معنا عادي. انا عم صور سيلفي. علي سيلفي. دقيقة ونص على القد. Hi guys، ليكم رجعت لكم. هلا رح نسوي تحدي كثير حلو. واللي هو كل واحد بيطلب من الثاني. نحن هلا ب City Centre في كثير عالم حدنا، هلا كل واحد بيطلب من الثاني، كل واحد بيطلب من الثاني طلب يعمل مع العالم، مثلا يطلب منه شيء او هيك، يعني انه يعمل مقلب مقلب او شيء. يلا خلينا نبلش، كل واحد بيطلب من الثاني ولازم هيداك يعمله. يلا يلا انا وفاطمة رح نبلش حجر ورقة مقص سنة. حجرة ورقة مقص. انا حليك شي تعملي. okay هلا هي رح تطلب منا شيء وهي لازم تعمل. اول شيء نفكر فيه. يلا يلا رح نبلش، كلنا اتفقنا. اتفقنا اتفقنا انه هلا انا بدي العب فاطمة تفوت على حيلا محل عن Nike، okay؟ تروح تسأله عن قطعة، يعني حصلت له حقها 200,000. يا شو نصابين. لا okay يلا هي هلا هي فاتت، عم يطلعوا علينا العالم. جيب جيب لصور انا كاميرا. okay يلا خليها هي تصور. مين؟ هو هن بيعرفوا. يلا يلا. ولا قالت له. يلا يلا رح نكفي. ما طلبت لحدا يعمل شيء. حجرة ورقة مقص. هلا بدنا نشاور انا وعلي. بسرعة بسرعة. يلا هلا انت بتقرب. نحن اتفقنا انه نعمل شغلة. لا بس ما بدنا. نحن هلا اتفقنا نعمل شغلة لعلي، رح نمثلكم اياها اول شيء نرجع نعملها على العالم، okay؟ يلا تعالوا نمثلها. بيكون علي ورا شخص. لا علي لا علي بيكون هون، okay؟ بيكون ورا شخص. أنا لا لا بلا علي هون، okay؟ ليك شو بده يعمل؟ يعبطها إلها. لا بدك تفتح ايديك قبل. افتح ايديك انت ووشك. okay يلا يلا جو. مالك شو هيك عم تعمل؟ علي الرباب قرب. ما حدا حيمرق، ناطرين ليجي حدا. ايه بس صور عم ناطرين ليجي حدا. شغل بيصير هو علي هون وهونيك علي. علي علي تعال وقف هون انت، عشان ما عم يجي حدا. انت وقف هونيك، وقف هونيك. قربوا شوي على بعض. رجعوا لورا، اعملها اعملها. يلا شو يلا يلا عم نتصور. يلا روح لهونيك، روح لهونيك، يلا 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 بلشوا يلا يلا. هلا هون هون علي وقف وراهم وراهم. بس ما في وراه. ما زبطت. يا حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص. يلا بدنا نحكم هلا. خلص okay اتفقنا انه نقول لعلي الرباب انه يفوت عم انه نقول لشخص مش قادرين يكون بيقرف او انه ما حلو ابدا، او جينز او كانستو، نقول له wow شو حلوين من وين جايبهم. okay يلا يلا بلش بلش. بلشت. علي صوتك. اكيد مش مع مرة او بنت. يلا امشي مثل ما بدك. انه في منه على مرة رجلي. بعمل عليه. لا بلا ما. يلا يلا حيلا حدا بدك تأسرع. له له selfie stick من وين جايبها؟ روح له ال selfie stick من وين جايبها؟ يلا يلا. في علي علي الا في منا على نمرة اجري روح. لا يلا يلا روح سأله، يلا روح من وين جايبها بس. ايه يلا يلا يلا. لا كثير بشعة من وين جايبها؟ من ورا المشارير. يلا روح ما خلصنا. يلا طلعنا. ليش ما قلت لهم؟ okay يلا هلا هلا بس قبل رح نعمل هيدي علي علي كيف عرفت؟ ايه تكون واقفة قدام حدا وبعدين تيجي بدها تعبط وتكون فاطمة ورا. لا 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 لا. وحده ثانية، لا وحده ثانية، خلص. لا انا انا هي. okay رح تقول له واحد مثلا هو ماشي، ما بيكون في شيء، ما بيكون في شيء، بس بتقول له رم القلم. okay okay عم نصور، عم نصور. هو بدنا نطلع، لا بدنا نطلع لفوق، لا لفوق، لا نطلع فوق. في واحد. okay يلا يلا واحد اثنين ثلاثة يلا. وقفي شوي شوي. وهيك بسرعة، أنا كمان بدي. okay يلا يلا. okay وليك okay يلا. بدي اقول له هولا الك، وبدي اقول انا لا كمان واحد هولا الك. يلا بسرعة يلا يلا تيما يلا. لا لا تيما يلا هلا هلا يلا. عملتها بوحدة. يا طولت مش عارف ليه. يلا تيما يلا روح، بدنا نوقف ال vlog. يلا اعطيني انا كمان اعمل. يلا يلا. okay بس يلا رح ترجع تعيد لما كنت عم صور. يلا حدا يلا يلا. عمو عمو فوقنا. yes يلا بعد ما عمو ما بعرف بس قلنا يي جنى. okay guys، طبعا انا هلا وصلت على البيت، مش بيتي، بيت ستة، وانا هلا رح انهي ال vlog. ان شاء الله يكون عجبكم ال vlog. اذا عجبكم ال vlog ما تنسوا تعملوا like و subscribe، وان شاء الله اشوفكم فيديو جديد. سلام.